السلام عليكم إخواني أخواتي، ومرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة دروس تصميم أزياء بالمعلوميات. في الفيديو الأول كنا طرقنا لا بروسيدور ديال لو ترافاي في لو سيستيم جيربر، وقلنا بأن كاين 3 مانيير، 3 ديال الطرق باش نخدموا ونستغلوا لوجيسيال جيربر. الأولى فيهم هي لا كرياسيون، الثانية لا ديجيتاليزاسيون، والثالثة لامبورطاسيون. الفيديو الثاني تعلمنا جميع كيفاش نديجيتاليزيو على لو ماتيريال دو ديجيتاليزاسيون جيربر اكيمارك. وفي هذا الفيديو ان شاء الله غنتعلموا جميع كيفاش نديروا عمليه لامبورطاسيون ديال لي فيشي سي او. فيشي سي او، شنو هما لي فيشي سي او؟ وباختصار شديد لي فيشي سي او هو الباتروناج اللي كيتخدم في شي شركه اخرى وكيتصيفط ليا انا باش ندير ليه لا برودكسيون. ويقدروا يكونوا دي بياس، دي موديل، ولا يكونوا دي تراسي دو بلاسمون. وهاد لي فيشي اللي جايين لي يقدروا يكونوا مخدومين في شي شركه عندها لوجيسيال جيربر، ويقدر يكون شي شركه اخرى مثلا الكترا سيستيم ولا انفسترونيكا ولا شي شركه اخرى ما تنعرفوهاش. المهم بالنسبه لي انا كشاف دو كوب ولا اوبيراتور في لاتولي دو كوب، خاصني نعرف اكسبلوطي هذاك الفيشي سي او. خاصني اولا نعرفو واش هو جيربر ولا الكترا ولا انفسترونيكا، نعرفو اش من فورما، ونعرف كيفاش نقراه، يعني كيفاش نكسبلوطيه، يعني كيفاش نخدم به لا برودكسيون ديالي. سبعة ديال النقاط غنطرقوا ليهم باش نسدوا هذه الملف ديال لامبورطاسيون. والنقطة الأولى هي لا ميزون مارش دو لوجيسيال اكيمارك. فخليكم معايا بعد الفاصل. دونك دوبل كليكي على جيربر لونش باد اللي كاين في البيرو، كتطلع ليا الانترفاس جلوبال ديال جيربر. عندي هنايا 5 ديال لي بوطون، كل بوطونه كتدخلني في مجموعه من لي زيكون. فوالا، الا بغيت نرجع للقائمه الرئيسيه كنكليكي على مين. فوالا، كتعطيني العناوين. فوالا مين زعما الاساسيه. دونك الا بغيت نهبطها لتحت، هي هبطات لتحت بحال بلا فلاش. الا بغيت نكيتي في خطره كنكليكي على هاد الكروه اكس اللي كاين في الجنب ديال لا فلاش. فوالا، جو ريبرون ا نوفو. فوالا الانترفاس جلوبال. اول حاجه تنديرها تنمشي لاكيمارك اكسبلورر يوتيليتيز، ولا اللي عنده لو سيستيم انستالي ان فرونسي اكيمارك اكسبلوراتور اكيمارك يوتيليتير. جو كليك في لو بوطون اللي ان فاس وتنمشي لاكيمارك اكسبلورر ولا اكسبلوراتور اكيمارك. دوبل كليكي عليه كتفتح ليا واحد الانترفاس جلوبال. عندي هنا لي ريبارتيسيون، عندي هنا عندي هنا لي ريبارتيسيون او وعندي سي. نشوف انا فين باغي نخدم، واش في الاو ولا في السي. باغ اكزومبل انا باغي نخدم في السي. هنا فاش تنكليكي على السي كيبانوا ليا لي ليبريري اللي كاينين في السي. شنو كنقصد بلا ليبريري؟ لا ليبريري هي واحد الدوسي كنكرييه هنا. مثلا نكريي واحد لو دوسي جديد غنسميه نوفو ستوراج اريا 8 ولا 9 بحال على حسب لو سيستيم اللي مانستالي نتوما، وغنسميه مثلا لو موديليست. دونك اي جو فاليد بار اوكي. فوالا، هي لا ليبريري تكريات ليا. نقدر نكري اون اوتر. فوالا، افيك لا توش دروات في لو فيد. nouveau storage area 8 par exemple. Voilà, on crée par exemple une autre librairie سميتها الحاج عمر.
الحاج عمر. عمر فوالا هي الحاج عمر تكريات ليا. وممكن كذلك نكري ان ليبريري بالسميه ديال لارتيكل اللي تنخدمو. مثلا تنخدمو حنا لو بونطالون، بونطالون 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 فوالا. يعني كاع لي بونطالون اللي غنخدم ولا اللي غنستقبل اللي غنامبورتي كلهم غنديرهم في هذا لو دوسي هذا. ولا اون روب نوفو تورا روب دو لا ميم مانيير كريي بشحال ما بغيت ديال لي ليبريري. فوالا هاد لي ليبريري دابا اللي كرييت كل وحده فيهم ملي غنفتحوها غنلقاو فيها واحد المجموعه لي فيشي. مثلا لو موديليست فوالا فيه واحد المجموعه ديال لي فيشي كتكرياو اوتوماتيكمون 9 ديال لي فيشي. كل فيشي عنده الوظيفه ديالو غنشوفوها بالتفصيل ان شاء الله. ندوزو لوطخ الحاج عمر حتى هي لا ميم شوز، نفس لي فيشي هما نفسهم تماما. ندوزو لو بونطالون نفسهم تماما 9 ديال لي فيشي. ندوزو لا روب سي لا ميم شوز فوالا. دونك انا فاش بغيت نخدم في هاد لا ليبريري هادي. دونك لي دوسيي اللي غيجيوني من عند لو موديليست يعني لو باتروناج لي فيشي سي او اللي غيجيوني من عند لو موديليست غنحطهم حنا امبورتيهم وغنحطهم في هاد الاسباس هذا. دونك قبل خاصني نكون عارف فين عندي انا لو دوسي ديالي اللي امبورتيتو. دونك ها هو عندي انا هاد لو دوسي فيشي امبور ديجا عندي فيه واحد لو فيشي صيفطو ليا لو موديليست لو كليان لو موديليست هو اللي صيفط لي هاد لو باتروناج وقال لي باش ندير ليه لا برودكسيون. سوا صيفط لي غير لي باترون غير لي غاباري سوا مغراديين ولا ما مغراديينش ولا غير لا طاي دو بات المهم غاباري باتروناج. ولا صيفط لي غير تراسي وهذاك لو تراسي يقدر يكون مصايب في جافير ولا مصايب شي لوجيسيال اخر مثلا. دونك هذا هو لو دوسي اللي بغيت امبورتيه. دونك غنمشي لوبسيون فيشيي فوالا ونمشي نهبط فيشي فايل. انا عندي فايل نتوما عندكم فيشي اللي عنده لو سيستيم اون فرونسي وندير امبور زيب بالفرنسي نيس امبور زيب امبور فوالا ماشي هادشي فوالا فيشي امبور زيب فوالا. اوكي يديني مباشرة تنمشي تنقلب على لو دوسي عندي فين نحطو. دونك انا حطو في البيرو هنا جو سيليكسيون جو ديفيل فوالا فيشي امبور فوالا ها هو فيشي امبور. جو كليك دوبل كليك et je sélectionne le fichier puis ouvrir. فوالا هادو هما لي فيشي سياو اللي غيجيو عندي في هاد الليبراري. عقلوا معايا هنايا كاين غير 9 ديال لي فيشي شحال غيوليو من بعد. اوكي فوالا هنا قال لي راه كاينين دي فيشي يعني بحال هاد لي فيشي راهم كاينين هنايا. انا شنو غندير ليه رومبلاسي يعني رومبلاسي هاد لي فيشي القدام رومبلاسيهم بلي فيشي جداد. اوكي فوالا اوبيراسيون كومبليت. اوكي فوالا وي هادو هما لي فيشي سياو اللي جاوني. لي فيشي سياو يقدروا يكونوا فيهم دي فيشي سيستيم اللي هما هادو حنا غير تنموديفيو فيهم. وكاين دي فيشي اللي تنكرييهم بحال هذا مثلا فيشي تراسي دو بلاسمون. هذا فيشي موديل. هذا فيشي exécution de placement, définition de placement. هادو دي fichiers de pièces par exemple une manche
لو دو لو دوفون ديال واحد لو بونطالون باغ اكزومبل. هادو كلهم دي بياس. وهذا واحد لو تيب ديال لي فيشي كيتسمى فيشي اش بي جي ال، غنشوفوه حتى هو كيفاش غنامبورطيو. وهادو كيتسموا حتى هما دي فيشي سياو. دونك هادشي كامل كيتسمى دي فيشي سياو. فوالا. دونك نفتحو شي فيشي من هاد الفيشي. هذا مثلا شديدات دوبل كليك عليه. جو ريبيت. فوالا فوالا ها هو تفتح. فوالا فوالا فو فويي ها هو سي ان تراسي دو بلاسمون اللي فيه ديجا بلاسي. دونك اللي مطلوب مني انا غير لونسيه لا لو تراسور. الا كان بيان سور الا كان كوريكت. هنا كيبان لي ني با كوريكت لان لي بياس سون غاديين في العرض ديال التوب، وهذا غير موافق لا كاليتي ديال. على اي صيفطوا لي لو كليون هكا وقال لي تيل كيلي امبريميه وخدم عليه، غندير داكشي اللي قال لي لو كليون. سينون قال لي سي افو جوي، انا غنعاود هاد لو تراسي هذا. دونك جو فيرم. اوكي اوكي شو اوكي فوالا فوالا. دونك جي فيرمي. هذا عاوتاني سي ان اوتر فيشي سياو اللي هو فيشي دو موديل، يعني فيه لو غروبمون ديال هذاك لو موديل. فوالا فوالا ها هو فيه لا بوند مونش الى اخره. دونك غنشوفوا هاد لو طابلو غنشوفوه كيفاش نعمروه ابخي. دونك غير وريتكم شنو هما الانواع ديال لي فيشي اللي ممكن هذا من جهه. دونك احنا امبورتينا لي بيس، امبورتينا لي فيشي. غندوزو نشوفو اون اوتر اوبسيون. نمشيو لهادي باترن بروسيسين ديجيتاليزين بي دي اس. لو باترون la procédure de patron, le processus de patronage, la digitalisation et la PDS. Donc, ندخلوا لهذه pattern design, double clic. Voilà. وهذه هي الانترفاس جلوبال اللي تنخدموا فيها لو باتروناج. عندنا هنا لو منيو جلوبال، عندنا هنا لي كوموند. هنا هاد لومبلاسمون هي فين تنحط لي بياس اللي خدمتهم وساليتهم. باغ اكزومبل اون مونش ساليتها تنعلقها هنا باش ما تبقاش ليا في البلاصه ديال لو تراساج. هذا هو ليسباس دو ترافاي فين كنرسم، فين كنتراسي، فين كنكرافي، فين كندير كاع لي زوبيراسيون ديال الباتروناج. فوالا هاد لا بارتي هادي هي لا بارتي ديال لا كومونيكاسيون باش تكومونيكي مع لو سيستيم. يعني تيقول لي لي كوموند وانا تنكزيكوتي ليه داكشي اللي تيقول لي. وهذه لا بارتي ديال لا باغ ديتا، يعني اللي تعطيني معلومات على شنو كيدور في هاد فوالا سي تو جو كخوا. ديال لي فيشي انفسترونيكا غنعالجوهم ان شاء الله في لا دوزيام بارتي من هاد لا فيديو. اخواني اخواتي طولت عليكم بزاف، وموعدنا في الجزء الثاني. اجي بعدا درتي التوشيات هادو برافو عليك، حتى هادو ما تنساهمش. يلا نشوفوا في الجزء الثاني ان شاء الله. سلامه.